عليكم، مساء الخير عليكم عرب اليوتيوب. غادي ندخلوا la galerie هنايا ونوريكم la photo تاع اللي درتها بالسوتيانات داك النهار. راه هنايا وحدها حطوا هذاك اللباس اللي مصوره به la modèle، غادي تشوفوه دروك. donc هذه التصويره وهذا هو اللباس.